عصير اللي كيعطينا واحد الطاقة وكيجي لذيذ بزاف. الوقت ديال l'avocat فضروري ما توجدوه. غادي نحتاجو 11 حبه من التمر، حفينة من اللوز والزبيب، زوج حبات ديال البنان وزوج ديال التفاح و لتر ديال الحليب مع l'avocat. ممكن ديروا وحده او لا زوج، مادامها رخيصة فاحتفظوا بها. درت كل شيء في الخلاط الكهربائي. درت انا زوج حبات ديال l'avocat، صراحة انا كتعجبني بزاف l'avocat احسن من اي فاكهة واحدة اخرى. درت زوج الحبات ديال التفاح وما حيدت لهمش القشرة والاساس هنايا اللي ممكن تستغنوا عليه ولكن كيعطي واحد المذاق زوين بزاف، هو ياغورت بنكهه الكراميل. الا بغيتوه بعاقد بحال هكا فهو كيتخوى في الكؤوس فوق من المكسرات والفواكه. انا بغيتو عصير فدرت لتر ديال الحليب مع كاس ديال الماء، وهذا هو القوام ديالو. الصراحة كيجي لذيذ لذيذ. الا شرباتو هكا السيدة بوحديتو في الصباح فكتبقاي هكا واقفة حتى العشية، لانه فعلا كيعطي واحد الطاقه.